يا ترى انصح اي حد ان هو يشترك في الجيم؟ ازيكم يا جماعه؟ النهارده هكلمكم عن تجربتي الشخصيه في UFC جيم مصر، وهقارنها بتجربتي في UFC جيم الامارات. قبل ما ابتدي احب اعرفكم يعني ايه جيم كويس من وجهه نظري. اهم حاجه في الجيم هي ان انت تكون مستريح فيه نفسيا، لان انت لو مش مستريح نفسيا في الجيم هو اصلا ان انت تلعب رياضه دي حاجه صعبه، فان انت تروح الجيم وانت اساسا مش مستريح فيه نفسيا هتخليها اصعب. فمن اهم الحاجات عشان تحافظ على الاستمراريه بتاعتك في الجيم هو ان انت تكون حابب المكان. قبل الكورونا كنت بسافر كتير جدا مع شغلي، وكنت دايما مش بلاقي حاجه اعملها بعد الشغل. وبعد كده عرفت ان انت لو اشتركت في UFC جيم مصر نوع من انواع الممبرشيب اسمها تشامبيون ممبرشيب، تقدر ان انت تدخل اي جيم تاني بره مصر. فدي بالنسبه لي كانت ميزه مهمه جدا، وعلى طول رحت اشتركت عشان اقدر ادخل UFC جيم في الامارات اللي انا كنت بروحها كتير جدا. دلوقتي هنتكلم عن المزايا والعيوب اللي انا شفتها في UFC جيم مصر. اول حاجه هبتدي بالمزايا. اول ميزه هتكلم عنها هي الاكويبمنت. عندهم كل انواع الاكويبمنت اللي انت هتحتاجها للMMA او الكيك بوكسنج، وكمان حاجه الكروسفيت وحاجه الجيم العادي. تاني حاجه هي الفيزيكال سبيس او المساحه العامه. المساحه بتاعه الجيم كويسه جدا، تقدر تستوعب عدد كبير من الناس في نفس الوقت. والنهارده مع الكورونا دي حاجه مهمه جدا. وثالث ميزه هتكلم فيها هي الترينرز او المدربين. المدربين في UFC جيم فعلا تحس ان هم بروفيشنال جدا، واخدين كواليفيكيشنز عاليه جدا في الفتنس، وفاهمين هم بيعملوا ايه. مش بس كده، هم كمان عندهم صبر. يعني دايما انا دلوقتي مشترك مع بيرسونال ترينر بيقعد يشرح لي كل حاجه انا بعملها، وبيقول لي انا بعملها ليه. ودي حاجه بصراحه ما شفتهاش في اي جيم تاني في مصر. رابع ميزه عندهم هي الكلاسز. عندهم فرايتي كبيره جدا من الكلاسز، والمدربين برضو بتوع الكلاسز بيهتموا بكل الناس اللي موجودين معاهم في الكلاس، ودي حاجه كويسه. بس برضو عندي ملاحظه صغيره في موضوع الكلاسز، هو ان الكلاسز عمرها ما بتبتدي في ميعادها. يعني انت مثلا، انا مثلا مفيش مره رحت احضر كلاس الساعه 6 لقيته بيبتدي 6، لقيته بيبتدي 6 و10، ودي حاجه بتستفزني، حاجه صغيره بس بتستفزني، بالذات ان المواعيد في الكلاسز في الامارات كانت دايما في وقتها بالظبط. ودلوقتي بعد ما اتكلمنا عن المزايا هندخل في العيوب. اول حاجه هنتكلم عليها في العيوب هي خدمه العملاء قبل وبعد ما اشتركت. قبل ما اشترك كانوا مهتمين جدا بيا، وكنت حاسس فعلا ان هم مكان يستاهل الفلوس اللي هدفعها. بس بعد ما اشتركت ما كانوش مهتمين قوي. اول حاجه لما انا كنت بديلهم اي فيدباك عن اي حاجه كان الموضوع بيتاخد بتهريج. يعني مثلا مره لقيت ان في حاجه ما عجبتنيش في الجيم، وهي ان كان في كاميرا جوه اللوكر روم بتاع الجيم. ولما قلت لهم على الموضوع ان ما ينفعش ان هم يحطوا كاميرا جوه اللوكر روم، خدوا الموضوع بضحك وقالوا لي كلنا رجاله في بعض، وايه يعني لما نصورك وانت مش لابس. ولما حطيت الموضوع على السوشيال ميديا خدوا الموضوع باهتمام وشالوا الكاميرا اللي في اللوكر روم. وده طبعا فرع بتاع مصر. فرع الامارات ما كانش فيه الكلام ده خالص. وانا فعلا لما كنت عملت السوشيال ميديا ستوري كنت عامل منشن لفرع الامارات، وده اللي خلاهم يشيلوا الكاميرا. غير كده تقريبا ما كانوش يهتموا، وده اللي حسيته يعني. تاني حاجة، لما أنا جيت اشتركت في الأول لقيت إن الريسبونس بتاعهم كان سريع جدا. يعني كانوا على طول مهتمين، بيبعتوا لي على واتساب. كان في فلكسبيليتي رهيبه. الفلكسبيليتي والريسبونس السريع ده ما كانش موجود خالص لما كان بيبقى فيه اي شكوى. يعني انا مثلا بعت لهم قبل كده شكوى لان هم مش عايزين يحطوا ووتر ديسبنسرز او ميه جوه الجيم، عايزين الناس كلها تشتري ميه من عندهم. وانا شايف ان دي حاجه غلط علشان انفايرمنت، لان انت كل مره هتاخد فيها ازازه ميه بلاستيك من عندهم انت بتاذي فيها البيئه. لما بعت لهم كومبلين وقلت لهم بقى environmental responsibility والكلام ده، وان انا بحب اخد الازازه بتاعتي دي الجيم واملاها وافضل املاها كل ما اخلصها، ما ردوش عليا لمده يمكن شهر ونص، وفضلت اتابع معاهم لمده 3 شهور، وفي الاخر الاجابه كانت ان الاونرز مش موافقين. ودي كانت الاجابه اللي بتجيلي على اي فيدباك بديه. الاونرز ما حسيتش ان انا بكلم حاجه انترناشونال براند، حسيت ان انا بكلم لوكال بزنس في مصر ليه اونرز هم اللي بياخدوا قرارات في كل حاجه. ولو هقارن تجربتي في مصر بدبي هقول ان انا اول يوم اروح فيه الفرع بتاع دبي كانوا عارفين ان انا جاي عن طريق الفرع بتاع مصر ومش دافع اي فلوس. انا كنت عندي تليفون مهم جدا، فوقفت بره الجيم علشان اتكلم. لقيت واحده خرجت بره الجيم وفضلت واقفه حوالي 10 دقايق مستنياني، وبعد ما خلصت التليفون عرفتني بنفسها وقالت لي ان هي مديره الفرع او مديره خدمه العملاء، وقالت لي ان انا لو احتجت اي حاجه ارجع لها هي شخصيا. وهي عارفه كويس قوي ان انا مش مشترك جديد، هي عارفه ان انا واحد مش ممكن ما يدفعلهمش فلوس خالص. هو الفكره كلها ان انا مشترك في الفرع بتاع مصر، وكانت بتعرفني بنفسها عشان انا اول مره اجي الفرع، فالفرق في التجربه كان فظيع. تاني حاجه هتكلم فيها هي الاسعار.
انا لما اشتركت شهر 9 اللي فات دفعت حوالي 11,000 جنيه علشان الشامبيون ممبرشيب. الشامبيون ممبرشيب زي ما قلت لكم هي حاجه كويسه جدا عشان بتديني اكسس لكل الجيمز في العالم، ودي حاجه مش صغيره، بس انا برضو حسيت ان ده اغلى من اي جيم تاني في مصر. يعني انا مثلا كلمت جولد جيم قبل ما اصور الفيديو ده، لقيت ان الاشتراك عندهم السنوي بحوالي 7,000 جنيه بس. ثالث واهم نقطه في العيوب بتاعت UFC جيم ايجيبت ان انا ما حسيتش بالبوزيتيف انرجي. كنت دايما بروح بحس ان الناس جوه مش مبسوطه، حتى الموظفين. في حين ان انا كنت بروح الامارات كل مره كان الموظف بتاع الفرونت ديسك بيبتسم لي وعارفني بالاسم ومرحب بيا جدا. الناس جوه فريندلي جدا، المدربين بكل الناس. كنت دايما بروح بعمل اصدقاء جداد. كل مره بروح فيها الجيم تقريبا كسبت صاحب جديد من UFC جيم الامارات. في مصر كنت ما بحسش بده خالص، بالعكس كنت بستنى اخلص السيشن بتاعتي عشان اجري واطلع بره الجيم. زي ما كلمتكم عن المزايا والعيوب بتاعت الجيم، برضو حابب اقول لكم هم عملوا ايه ساعه موضوع الكورونا. طبعا هم زي بقيه الاماكن هم قفلوا لمده 4 شهور بسبب الكورونا. ولما فتحوا لقيت المدرب بتاعي بعت لي مسج وقال لي، ودي كانت حاجه يشكر عليها، ولقيت ان هم دلوقتي عاملين نظام حجز بالابلكيشن، ودي حاجه كويسه جدا وما اعتقدش اماكن كتيره في مصر عملتها لسه. الحجز ده هدفه ان ما يبقاش في عدد كبير من الناس في الجيم في نفس الوقت، وتقدر تحجز السلوت بتاعك على اساس عدد الناس اللي اوريدي حجزوا. فدي حاجه كويسه جدا، بس برضه ما رضيوش ان هم يعوضوا المشتركين عن ال4 شهور اللي هم قفلوا فيهم. ولما سالتهم قالوا لي هو شهرين بس علشان شويه عليك وشويه علينا، وانا شايف ان دي حاجه مش بروفيشنال خالص، وبترجع لنفس مشكله خدمه العملاء والاونرز اللي اتكلمنا عليهم من شويه. الانطباع العام عن الفرع بتاع مصر هو ان انا حسيت ان انا بالنسبه لهم شنطه فلوس، بس الفرع بتاع الامارات كانوا مهتمين ان هم يحسوني ان انا جزء من كوميونتي، وكانوا بيعاملوني على الاساس ده، وكانوا بيحببوني ان انا اروح عندهم. لدرجه ان انا ساعات كنت بروح بعد ما اخلص شغل على طول ومعايا اللابتوب ومعايا لبس الجيم، وكنت بقعد اشتغل من الجيم لحد ما يجي ميعاد الكلاس بتاعي، ما بقاش متضايق وبقعد عندهم ال4 أو 5 ساعات، وكنت بحس ان انا فيري ويلكم. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عندكم اي اسئله عن تجربتي حطوها في الكومنتس وانا هرد عليها، واشوفكم المره الجايه.